بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق والمرسلين. أحبائي الكرام، مرحبا بكم في درس جديد تحت عنوان لي ميلونج، الخلائط. إذا في مادة الفيزياء عندكم درس اللي هو كيتكلم على الخلائط، خصكم تكونوا عارفين شنو كيعنيو. إذا الميلونج est formé de deux ou plusieurs constituants différents، يعني كيتكون من مكونين فما فوق. مثلا عندنا اكزومبل ديال صابل بليس او، يعني الرمل والماء، عندنا ويل بليس لو، الماء والزيت، وعندنا جي دورونج اللي هو عصير الليمون. الخلائط كتنقسم لقسمين، كاين خلائط متجانسه وكاين خلائط غير متجانسه. متجانسه بحال عصير الليمون كيتسماو دي ميلونج هوموجين، وغير متجانسه كيتسماو ايتيروجين. اذا نعقلوا على هوموجين وكلمه ايتيروجين. داكوغ، نشوفوا هذا الجدول هذا فيه تجربه ديال خلائط متجانسه وخلائط غير متجانسه. عندنا الانبوب الاول فيه لو بليس سيل، الانبوب الثاني فيه لو بليس الكول، الانبوب الثالث لو بليس ويل، الانبوب الرابع فيه لو بليس صابل. اذا نشوفوا الاول اللي فيه الملحه والماء، كنشوفوا بلي الملحه ذابت في الماء ما كتبانش، اذا عندنا خليط متجانس هوموجين. الثانيه كذلك بالنسبه للكول، الكول ما كيبانش في الماء، اذا خليط متجانس هوموجين. الثالث اللي هو الزيت مع الماء، كنشوفوا الزيت بالصفر طالع الفوق، الماء كاين لتحت، اذا ما تخلطش هنايا الخليط، كيتسمى ميلونج ايتيروجين. كذلك نفس الشيء بالنسبه للرمله، الرمله حتى هي ما تخلطاتش مع الماء، اذا كيتسمى ميلونج ايتيروجين. اذا في مصطلحات الخليط ميلونج متجانس هوموجين، غير متجانس اللي هو ميلونج ايتيروجين. ناخذ تجربه اخرى غادي نستعملوا فيها السكر والحليب. اذا كندوبوا السكر في لو، في لي. اذا كنلاحظوا بلي السكر كيدوب، العنصر المذيب هنايا كيتسمى لو سولفون اللي هو الحليب، والعنصر المذاب كيتسمى لو سوليتي اللي هو السكر. ناخذ تجربه اخرى، عندنا لو وعندنا لو سيل، الماء والملحه. اذا شنو هو لو سولفون هنايا؟ العنصر المذيب هو لو، هو فاش كندوبوا العنصر المذاب اللي كيتسمى لو سيل اللي هو لو سوليتي. اذا ملي كنخلطوهم كنحصلوا على لو صالي، ماء مملح. اذا تخلط لنا الخليط. اذا نمشيو نتعرفوا على انواع المحاليل. ناخذ محاليل غنستعملوا فيهم الملح. عندنا ملح قليل كيتسمى محلول مخفف ديلي، سوليسيون ديلي. غادي نزيدوا شويه في الملح، غادي يولي عندنا سوليسيون كونسونطري، يعني محلول مركز. غادي نزيدوا ثاني الكميه ديال الملح، غادي تولي 10 غرام. اذا غادي يولي عندنا هنايا سوليسيون اللي هو ساتوري، يعني زايده فيه الملحه بزايد. في هذه الحاله هذه الملحه ما غاديش تذوب. اذا عندنا ثلاثه ديال المحاليل. عندنا المحلول الاول اللي فيه شويه ديال الملح كيتسمى سوليسيون ديلي، اللي زدنا فيه 5 غرام كيتسمى كونسونطري، وملي كنزيدو نقويو في الملح كتولي عندنا سوليسيون اللي هو ساتوري. دابا غادي نتعرفوا على لا كونسونطراسيون ماسيك، يعني التركيز ديال الكتله. لا concentration massique c'est d'une solution et la masse du solitude dans un litre de solution. يعني هنايا التركيز ديال الكتله ديال شي محلول كما بغى يكون شنو هو لا ماس ديال داك العنصر المذاب فاش، يعني على ديفيزير الليتر دو سوليسيون. يعني القاعده كتقول سي كتساوي ام على في، يعني لا ماس ديال العنصر المذاب على الحجم ديال العنصر المذيب. مثلا خدينا مثلا الملحه مع الماء، اذا غادي ناخذ لا ماس ديال الملحه والحجم ديال الماء فاش ذوبناه، مفهوم؟ وهنايا كنقيسوا بالوحده التاليه اللي هي الغرام بار لتر. اذا نعقلوا سي كتساوي ام سور في بالغرام على اللتر. ندير واحد التطبيق باش نفهموا. on dissocie 50 grammes de sel dans 10 litres 10 litres de l'eau. قال لك quelle est alors la concentration de la masse. اذا لا كونسونطراسيون ماسيك كيفاش نحسبوها؟ عندنا لا ماس كتساوي 50 وعندنا الفوليوم اللي هو 10. اذا لا كونسونطراسيون ماسيك سي كتساوي ام سور في، ام هي 50 و في هي 10 لتر. اذا 50 مقسوم على 10 كتساوي 5 غرام بار لتر، مفهوم؟ كنهزو الكميه الكتله ديال داك الحجم اللي بغينا ندوبوه وكنقسموه على الحجم
ديال السائل فاش ذوبناه. مفهوم؟ عندنا تمرين اخر قال لك غولي لي مو الوغ ديفينيسيون. عندنا مجموعه ديال المصطلحات غادي نربطوهم بالتعريف ديالهم. لا فيزيون اللي هو الانصهار، لا ديسوليسيون الذوبان، لا سوليسيون المحلول، لا سوليتي اللي هو العنصر المذاب. اذا سبستانس qui se dissout dans un solvant, le passage de l'état solide à l'état liquide de l'effet de la chaleur, l'opération au corps de laquelle une substance solide se dissout dans le solvant. Liquide obtenu après dissolution une substance. إذا غادي تربطوا كل مصطلح بالتعريف ديالو. عندنا الجملة الأولى قال لك هو العنصر اللي كندوبو في المذاب. الثانية الانتقال من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة تحت تأثير الحرارة. الثالثة قال لك هو عملية ديال تذويب العنصر المذاب في العنصر المذيب لو سولفون. الأخيرة قال لك liquide obtenu après dissolution d'une substance، يعني قال لنا هنايا هو السائل اللي كنحصلوا عليه بعد عملية الذوبان. اذا هو التصحيح امامكم في الشاشه. دائما ملي كنديروا شي تمرين حاولوا ديروا بوز للفيديو وجاوبوا ريوسكم اللي ديك الساعه رجعوا ديروا التصحيح. اللي كان عندك شي خطا عاود صحو وغتستافد، راه من الخطا كيتعلم الانسان. دابا غادي ندوزو للتمرين الثاني. غادي يكون عندنا فيه واحد الطابلو ها هو امامكم. اذا في ثلاثه ديال الحالات، الحاله الاولى والثانيه والثالثه غادي نخرجوا منهم لو سولفون وغنخرجوا منهم سوليتي يعني المذيب والعنصر المذاب. قال لك عمران prépare un café en versant une pince de café soluble et de sucre dans une tasse d'eau chaude. يعني عمران بغى يصايب القهوه، دار القهوه وجوج طوبات ديال السكر في كاس ماء اللي هو سخون. فين هو السولفون فين هو السوليتي. الحاله الثانيه لو سون امينو بيسكول لي سكر اي اوكسيجين دونتيل اون بوزوان فونكسيوني، يعني الدم كيذوب لنا السكريات والاكسجين باش يديهم الاعضاء اللي محتاجين لهم على حساب الاشتغال ديالهم. الحاله الثالثه دون ان تيب دو 50 ملل دو اون ميت اون بانسي دو سيل. قال لك التيب ديال 50 ملل ديال الماء غادي ديروا فيه الملح. اذا فين هما لي سولفون وفين هما لي سوليتي. ندوزو نديرو التصحيح. اذا في الحاله الاولى لو سولفون هو او شود يعني الماء السخون. شنو ذوبنا فيه لي سوليتي اللي هما السكر مع القهوه. داكوغ. الحاله الثانيه السولفون هو الدم ولا سوليتي هو السكر مع الاكسجين. وفي الحاله الثالثه يعني تيب ديال 50 ملل ديال الماء درنا فيه الملح. اذا الملح كيتعتبر سوليتي والماء هو العنصر المذيب. مفهوم؟ اذا نتمنى تكونوا كتفرقوا حاليا بين لي سولفون والسوليتي يعني العنصر المذيب مع العنصر المذاب. اذا الدرس راه سهل بسيط ما فيه حتى شي صعوبه وحتى شي تعقيدات. اذا ندوزو للتمرين التالي والاخير في الفقره ديالنا ديال اليوم. قال لك غولي شاك سوليسيون او تيب دو ميلونج كي لوي كوريسبوندون. لو سالي ماء مملح، او سيدي علي الماء ديال سيدي علي، لو بليس ويل الماء زايد الزيت، لو بليس بترول الماء زايد البترول. اذا فينا هما لي ميلونج هيتيروجين ولي ميلونج هوموجين. مفهوم؟ دابا غادي ندوزو نديرو التصحيح. اذا لو سالي الماء المملح سي ان ميلونج اللي هو هوموجين. مزيان. لو سيدي علي تا هو هوموجين. لو ويل ميلونج هيتيروجين والبترول مع الماء ميلونج هيتيروجين كذلك. اذا الى هنا نكون قد وصلنا لنهايه الدرس ديال اليوم. كنتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا مزيان لي ميلونج و لي ميلونج هوموجين لي ميلونج هيتيروجين وتكونوا كتفرقوا بين لي سوليسيون المركزه والمشبعه والمخففه. دمتم متعلقين في الحلقه القادمه باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.